أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة السادسة عشرة 16th unit العطلة holidays الدرس الثاني والأربعون بعد المئة 142nd lesson التدريب الخامس fifth exercise تبادل الحوار مع زميلك exchange the dialogue with your colleague كما في المثال like in the example المثال the example الطالب الأول first student لدي فكرة I have an idea نسافر إلى مصر Let's travel to Egypt الطالب الثاني كيف نسافر إلى مصر Second student How can we travel to Egypt الطالب الأول first student نسافر بالجو We travel by air الطالب الثاني موافق فكرة طيبة Agree nice idea Read this example Yasini نعم. read this example read it. Yes Okay. read it. Okay. مصر. Okay. لدي فكرة نسافر إلى مصر. كيف نسافر إلى مصر؟ نسافر بالجو. موافق فكرة طيبة. لدي فكرة نسافر إلى العراق. كيف نسافر إلى العراق؟ نسافر بالطيارة. موافق. طائرة بالطائرة. بالطائرة. موافق فكرة طيبة. لدي فكرة نسافر إلى قطر. كيف نسافر إلى قطر؟ نسافر بالسيارة. موافق فكرة طيبة. لدي فكرة نسافر إلى تنزانيا. كيف نسافر إلى تنزانيا؟ نسافر بالبحر. موافق فكرة طيبة. لدي فكرة نسافر إلى تونس. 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 كيف نسافر إلى تونس؟ نسافر بالبحر. موافق فكرة طيبة. لدي فكرة نسافر إلى الرياض. كيف نسافر إلى الرياض؟ نسافر بالحافلة. موافق فكرة طيبة. لدي فكرة نسافر إلى السودان. كيف نسافر إلى السودان؟ نسافر بالقطار. موافق فكرة طيبة. Usman Muhammad do you hear us Okay Yasini answer these questions نعم. كم عيدا في الإسلام؟ عيدان. متى عيد الفطر؟ عيد الفطر بعد رمضان. ما زكاة الفطر؟ زكاة الفطر يعطي غذاء إلى الفقراء. No what is Zakat al-Fitr Zakat al-Fitr is 1 sa of food ساع من والساعة. الطعام والساعة من الطعام. ساع من الطعام وانصاع من الطعام. أوكي. ماذا تفعل في عيد الفطر؟ أزور أسرتي وأصدقاء. ماذا
تفعل في عيد الأضحى؟ في عيد الأضحى أذبح ذبيحة، أذبحت ذبيحة. أوكي. آه ما تفعل، أوكي، ما تفعل في أوكي. أين تصوم شهر رمضان؟ أين تصوم آه أين تصوم شهر رمضان؟ تصوم شهر رمضان تلي 30 يوما. Where do you fast the month of Ramadan? I fast the month إن of شهر Ramadan. رمضان. Listen carefully. I fast the month of Ramadan in USA. Oh, I fast of okay. أوكي. أنا تصوم شهر رمضان في أمريكا. أصوم أنا أصوم أصوم، أنا أصوم شهر رمضان في أمريكا. أوكي. كيف تسافر إلى السعودية؟ تسافر إلى السعودية بالطيارة. أسافر أوكي. أسافر إلى السعودية بالطيارة. طائرة بالطائرة. بالطائرة. كم يوما في أسبوع؟ 7 يوما في أسبوع. 7 أيام 7 أيام في الأسبوع. أين ستقضي عطلة؟ آه، أين ستقضي عطلة؟ ستقضي عطلة في مكة المكرمة. تعقد العطلة سأقضي العطلة في مكة المكرمة. هل تساعد والدك في عمله؟ do you, تساعد آه، آه، do you assist your father in his work? do you assist ولدك his Your father father. your father my father. أو هل my father في عمله in in his his action. work. Do in you his assist action. your father in his work? So what will be the answer? It depends on you. Do you assist your father in his work? Oh, okay. أنا تساعد أو أساعد نعم ولدي. أنا أساعد والدي أنا أنا أساعد والدي في عمله. مم. هل زرت مكة؟ نعم. هل زرت مدينة؟ نعم. هل زرت مسجد الحرام؟ نعم. هل زرت مسجد النبوي؟ نعم. فصل بين العبارة والحوار المناسب. Join the phrase and appropriate dialogue. First, read this phrase. Yasini, نعم. read this. أوكي. يصلي أحمد صلاة العيد في مسجد الحرام ويعطي الفقراء زكاة الفطر قبل الصلاة. So, which آه one? أوكي. أين ستقضي؟ like which paragraph is that? وهي said يصلي صلاة العيد في مسجد النبوي ويذبح الأضحية بعد الصلاة. أوكي. Look at the screen. I أوكي have يا told you the answer. Read the answer. يا أين تصلي العيد؟ في مسجد الحرام إن شاء الله. متى تؤتى الزكاة؟ قبل What صلاة. busy?
متى تؤدي الزكاة؟ أوكي، متى تؤدي الزكاة؟ قبل صلاة إن شاء الله. يصلي سامر صلاة العيد في مسجد النبوي ويذبح الأضحية بعد الصلاة. ده last one. دال دال. أين تصلي صلاة العيد؟ في مسجد النبوي. ومتى تذبح الأضحية؟ بعد الصلاة إن شاء الله. the third one. يسافر أحمد وأسرته إلى مصر بالجو، يشاهد نهر النيل وجامعات. جامعات. مع تسافر أسرتي إن شاء الله. كيف تسافر بالجو؟ أوكي، ده با. مع من تسافر؟ مع أسرتي إن شاء الله. كيف تسافر بالجو؟ and the last one. يقضي علي عطلة الصيف بين الجبال مع صديقي وفريق الجولة. أين ستقضي عطلة؟ سأقضيها بين الجبال. مع من تذهب مع الجولة إن شاء الله. Sanchez theory. الوحدة I will search, السادسة I will عشرة. be sending. Okay, no problem. Yassini. العطلة. Yes, yes, yes. Repeat. الدرس أوكي. الثالث والأربعون بعد 100. الدرس الثالث والأربعون بعد 100. القراءة والكتابة. القراءة والكتاب. أولا القراءة. أولا القراءة. التدريب الثاني. التدريب الثاني. Okay, read this. اقرأوا فقط ثم أجب بنعم. This one. Yes. أوكي. في الإسلام عيدان: عيد الفطر وعيد الأضحى. عيد الفطر بعد شهر رمضان في اليوم الأول من شهر الشوال بعد الصوم. نؤدي زكاة الفطر للفقراء قبل صلاة العيد، وهي صاع من طعام عن كل شيء، شخص كبير أو صغير. وبعد صلاة العيد نزور الأهل والأصدقاء. يأتي عيد الأضحى بعد الوقوف بعرفة. نصلي صلاة العيد بعد شروق الشمس ونذبح أضحية ونزول أهل والأصدقاء. بعد الناس يقضي عطلة العيد في المدينة أو في القرية أو على شاطئ البحر. Next. أوكي. في الإسلام عيد واحد. no. في الإسلام عيدان. So it is La. لا. أوكي. just لا. أوكي. لا. عيد الأضحى قبل عيد الفطر. لا.
عيد الفطر بعد شهر الشوال. لا. نعطي زكاة للأصدقاء. لا. الزكاة صاع من فواكه. This is possible من فواكه But it can be any food, so not. like dates. Yes, We it can can be give. anything, fruit, vegetable, anything. Yeah. Okay, so it is Okay. la. Okay. لا. So عيد الأضحى بعد الوقوف بعرفة. عيد الأضحى بعد وقوف بعرفة. After Arafah is عيد الأضحى. This is okay. نعم. نعم. صلاة عيد الأضحى قبل شروق الشمس. نعم. نزور أهل وأصدقاء ثم نذبح ياسيني. الصلاة. بعد صلي صلاة العيد بعد شروق الشمس. نصلي صلاة العيد بعد شروق الشمس. Okay. They said here صلاة عيد الأضحى قبل الشروق. لا. Say لا. Okay, I'm sorry. نزور أهل وأصدقاء ثم نذبح الأضحية. لا. This is لا. يقضي كل الناس عطلة العيد في المدينة. This is لا. not كل الناس. Maybe some people. بعد صلاة العيد نزور أهله. نعم. اقرأ الفقرة. I read it. Yes. اقرأوا الفقرة. اقرأ الفقرة. اقرأ الفقرة. ثم أجب بنعم أو لا. ثم أجب بنعم أو لا. في الإسلام عيدان. في الإسلام عيدان. عيد الفطر وعيد الأضحى. عيد الفطر وعيد الأضحى. يكون عيد الفطر بعد شهر رمضان. يكون عيد الفطر بعد شهر رمضان. في اليوم الأول من شهر شوال. في يوم الأول بعد من شهر الشوال. من شهر الشوال. بعد الصوم نؤدي زكاة الفطر للفقراء قبل صلاة العيد. بعد الصوم نؤدي زكاة الفطر للفقراء قبل صلاة العيد. وهي صاع من طعام عن كل شخص كبير وصغير. وهي صاع من طعام عن كل شخص كبير أو صغير. وبعد صلاة العيد نزور الأهل والأصدقاء. وبعد صلاة العيد نزور أهل وأصدقاء. يأتي عيد الأضحى بعد الوقوف بعرفة. يأتي عيد الأضحى بعد وقوف بعرفة. نصلي صلاة العيد بعد شروق الشمس. نصلي صلاة العيد بعد شروق الشمس. ونذبح الأضحية. ونذبح الأضحية. ونزور الأهل والأصدقاء.
ونزور الأهل والأصدقاء. بعض الناس يقضي عطلة العيد في المدينة أو في القرية أو على شاطئ البحر. بعض الناس يقضي عطلة العيد في المدينة أو في القرية أو على شاطئ البحر. اقرأ الفكرة. Read the paragraph. ثم أكمل العبارات. Then complete the phrases. Read this. أوكي. ستبدأ عطلة الصيف بعد أسبوع، وسيسافر الطلاب إلى أهل. سيسافر أحمد إلى بلده. سيقضي عطلة في قريته ليساعد والده وعمه في مزرعة. وعلي سيسافر إلى السعودية ليقضي العطلة بين مكة والمدينة، وسيعتمر ويبقي شهرا في مكة، وسيعتمر ويبقى شهرا في مكة في قربي بالقرب من المسجد الحرام، وسيبقى شهرا في المدينة بالقرب من المسجد النبوي. سيقضي عمر وأسرته عطلة في مصر. سيسافر في البحر وتسافر أسرته بالجو. سيقضي الأيام الأولى في القاهرة ليرى نهر النيل ويزور الأزهر، ويقضي 10 أيام خارج القاهرة. سيزور صديقه أحمد في قريته، ويقيم معه في مزرعة والده. أحمد سيقضي عطلة في في مصر في القرية. Look here. في القرية في القرية. أوكي. في القرية. علي يسافر إلى إلى سيسافر. أوكي. سيسافر إلى السعودية. أوكي. علي يسافر إلى السعودية. سيقضي عمرة وأسرته عطلة في مكة. في مصر. أوكي. في مصر. ستسافر أسرة عمر تسافر أسرة بالجو. سيسافر طلاب إلى أهل بعد العطلة. No. سيسافر أسرة بالجو. سيقضي أوكي. بعد الأسبوع. ستبدأ عطلة الصيف بعد الأسبوع. The answer here. أوكي. سيساعد أحمد ووالده. What is the answer for number 5? We did not.
سيسافر الطلاب إلى أهل بعد سيسافر سيسافر الطلاب إلى أهلي. سيسافر أحمد إلى بلده. سيقضي عطلته في قرية. أسبوع بعد أسبوع. Yes, the answer is بعد أسبوع. أوكي سيسافر الطلاب إلى الأهل بعد أسبوع. أوكي. سيساعد أحمد والده آه، في والده في مصر No. أو في مزرعتي، وعمه في مزرعتي. سيزور عمر صديقه أحمد في سيقضي عطلة في قريته قريته في قريته. يس، في قريته. آه سيرى عمر نهر النيل ويزور آه ويزور سيقضي عمرته في مصر. أوكي. ويزور أزهر ويزور أزهر. سيقضي عمر 10 أيام خارج يسوع 10 أيام خارج القاهرة. خارج القاهرة. يقضي علي عطلة بين مكة والمدينة. Yes, Medina. Correct. أوكي. No. Read this question. أوكي. التاريخ. متى يسافر الطلاب إلى أهلي؟ تا متى يسافر؟ يسافر. أوكي. متى متى يسافر الطلاب آه، آه، في في قريتي بعد أسبوع. متى سيسافر الطلاب إلى الأهل? When will the students travel to their families? بعد أسبوع. سيسافر بعد أسبوع. سيسافر الطلاب بعد سيسافر بعد أسبوع. لماذا يسافر أحمد تا إلى بلدي؟ يسافر. لماذا سيسافر أحمد إلى بلده؟ وعلي يسافر إلى سوكا. أوكي. ليساعد ولده وعمه في والده. مزرعته. ليساعد والده وعمه في المزرعة. Which question is لماذا يسافر تا علي إلى يسافر. لماذا سيسافر علي إلى سعودية للعمرة؟ ليقضي العطلة بين مكة والمدينة. يقضي Okay. العطلة بأيام. أوكي. كم يوما سيبقي علي في سيبقى مكة؟
أوكي. كم يوما سيبقى علي في مكة؟ ممكن سيقضي أيام أولى في القاهرة. يبقى شهرا. So the answer is كم فيك؟ سيبقى شهرا. شهرا في مكة. كم يوما سيبقى في المدينة؟ سيبقى ممكن شهرا. سيبقى شهرا. بعد علومة. سيبقى شهرا. The answer is سيبقى سيبقى. شهرا. آه، مم. كيف يسافر عمر؟ سيسافر. We have another question. كيف 6. No. يسافر عمر إلى مصر؟ أوكي. كيف يسافر عمر إلى مصر؟ سيسافر. كيف سيسافر عمر إلى مصر؟ بالطيارة. بالبحر. سيسافر بالبحر. Look. بالبحر. أوكي. سيسافر بالبحر. أين سيقضي كيف أيام الأولى؟ ستسافر أسرة؟ كيف ستسافر أسرته؟ سيسافر وتسافر أسرته بالجو. ستسافر بالجو. ستسافر بالجو. أين سيقضي أيام الأولى؟ أين سيقضي أيام الأولى؟ سيقضي أيام الأولى في المدينة بالقرب المسجد No, no. سيقضي النبوي. أيام الأولى في القاهرة. القاهرة. Hmm. سيقضي Look here. سيقضي الأيام الأولى في القاهرة. سيقضي أيام الأولى في القاهرة. أوكي. أين سيقضي أخوه؟ من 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 سيرى نهر النيل ويزور الأزهر؟ أوكي. سيقضي عمر وأسرته عطلة فيها. عمر سيرى نهر النيل ويزور الأزهر. You can say هو ويزور. عمر. هو عمر. أوكي. أين يزور عمر صديقه أحمد؟ فيكه. في مصر في القاهرة. ويقضي يزور صديقته أحمد في قرية. فيكه. في القرية. التدريب الثالث. التدريب الثالث. اقرأ الفقرة ثم اقرأ الفقرة ثم Tell me the answer here. أوكي. the apple are green. التفاحة أخضر. تفاح. التفاح أخضر.
لديها لديها شطائر. لديها شطائر. هو ليس نائما، هي تشرب ماء. لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. لديك كتاب أصفر. هل الكلب يسبح؟ هل الكلب يسبح؟ الزهور صغيرة. أنا أعمل في مدرسة. المرأة تقود سيارة. المرأة تقود سيارة. المرأة تقود سيارة. المرء تقود سيارة. الحليب بيداء. الحليب أبيض. الحليب أبيض. البنت تأكل خبز. أنا امرأة. أنا امرأة. الرجل أنا يأكل. امرأة. الأرز أبيض. هل هي نائمة؟ الأرز أبيض. الأرز أبيض. الأرز أبيض. التفاحة خضراء. التفاحة خضراء. We'll continue next time, inshallah. إن شاء الله. جزاك الله خير. السلام عليكم. جزاك الله بخير. Welcome.